اليوم فرصة، شو بدنا نعمل؟ ما بعرف، انت قرر. اخذك على مطعم بنص البحر، على نص السفينة. حاسة حالي على باخرة أو سفينة، شو هيدا المطعم اللي جايبنا ليه؟ تحبوا مع لبنان؟ سخنة. هذه الجبنة مع راس الثوم. هاي garlic bread مع cheese. Wow. دوقي يعني. رائع. هذا chicken popcorn حلومة. Chicken. طيبة. صح الحلوم بشهي شكل. حلومي. Wow. بجنن. طيبة. Wow. هيدا الصاج عنا، يعني بدك تقول concept. هيدا سجق قصبي، بطاطا حرة والقصبي. شوفوا ملا concept، شوفوا نطلع من فوق. هيك نطلع نشوف هيدا. في موج عالي. I know. فكرة حلوة كثير. شوفي كيف عم ترجف، يعني الأمواج اليوم عالية شوي. تعالوا نجرب السجق مع بعض. كثير طيبين. قولي له للشيف على السفينة انه بيقول لك دكتور فود thank you. اول شيء thank you على الاكل الطيب. وصلنا على الشط. I know. Yes، بيعود القرفه بتاكلي. Wow شو طيبة. طيب كثير، ونكهة القرفة مع النعناع كثير قوية. احنا وين؟ متحف الشمع، خلينا نفوت نكتشف سوا. هيدا أول مدخل المتحف. لا هيدا جبران، خليل جبران، هيدا الكاتب لبناني. جبران، شو الأخبار خيي؟ الإنسان قبل التاريخ. قبل التاريخ. فينيقيون أول من صنع الزجاج الشفاف ومهر في تلوينه وزخرفته، هدول فينيقيين. أدونيس، هاي عشتروت. كانوا الفينيقيون بالأرز. مين هولي؟ فينيقيون هون. والفينيقيون هون عملوا الفخار كمان. صنعوا الفخار الفينيقيون هون. كان قدموس أول من جمع الحرف الفينيقيين وسافر به إلى بلاد اليونان بحثا عن أخته أوروبا. هو أول من عمل الأحرف هن الفينيقيين. يا أول من اخترع الأحرف هن الفينيقيين. نحن يعني. تقريبا. هاي الأحرف الأولى في التاريخ. ملك جبال هون. مين؟ أحيرام ملك جبال. هيدا أحيرام. ايه عطون هول هدايا الفرعون، شكل الفرعون. واجا فرعون وفرعون. على أهالي صور، لك شو قال لهم آخر شيء اسكندر الكبير؟ قال لهم على أهالي صور أن يحرقوا مدينتهم أو عن أن يستسلموا لاسكندر. أيوه اسكندر. هيدا اسكندر المقدوني، this one، وهذا مساعده. ايوه يا اسكندر والله عقلته طخه، عشان هيك كنت مسمي عصفورك اسكندر. ايوه. هاي عروس البحر. الامير فخر الدين. ايه. المعني بعد رجوعه من توسكانا يستلم من جوزته فرمان السلطان التركي الذي بموجبه عين السلطان البري. مرته. ايوه. عامله برونز. من اليمين، من اليمين. من اليمين. ابراهيم الباشا والامير بشير بين هذا اخوة شناي. هذا اهلا وسهلا يا ميخائيل نعيمه. 1700 قطعه صنعت في انفه، في انفه هون يعني، وجبال وصيد. عندك رفيق حبيب الله يرحمه، وعندك صباح. اوه صباح. عندك سيمون اسمر، وعندك وديع الصافي. اوه حلوين. وينك؟ هون. Wow. هون عرس الضيعة. عرس الضيعة، شو هذا؟ الشباب كلها قاعدة هون، هي كلها من شمع؟ شمع. Don't touch. ممنوع touch؟ ايوه. اختراع، أول اخترع اللمبة. أديسون اخترع اللمبة. هون البرج وشهداء 6 أيار 1916، بعض الشهداء يقومون مظاهرة احتجاجا على الحكم التركي وقبل إعدامهم في 6 أيار. وطني أنتم 6 أيار؟ 6 أيار. هي تخوم صيدا وصور. خليكي مثل ما أنت كده. عجبك المتحف؟ It's nice, it's small, but it's nice. لوين هلا؟ واخر شيء بنهارنا رح ننقي اثنين costumes mermaids كثير حلوة. But this is more Halloween. والشاب والشاب بعطيه هيدا تبعت الكابتن كرمال طلعوا هيك. Exactly، كان عنده court جوني ديب، يمكن نلعب هاي الشخصية. وهيدا نهارنا خلصناه وجينا على البيت، ثاقبت لقينا عش عصافير عنا بالبيت. شو يا حسن وين؟ خلينا نجي نأرجيكم اياها، يلا. يعني طلع عش عصافير؟ يعني عصافير الحب عنا يا حسن؟ نعم. ايوه، في عصافير، في بيض، في شيء؟ تأكد منه على مهلك، الله يرضى. ما في شيء. ما في شيء. سانشاين. طلع العش العصافير عنا فاضي، ما في بقلبه شيء. بس ما نحطه بالزبالة. انه ما اذا فاضي okay. يعني خلفت ومشي حالها. يلا الله يرضى عليهم، الله يرضى عليهم ويربوا بعزك الليلة. يلا bye.